هلا، شلونكم؟ صينية تورتيلا الدجاج بالفرن، وصفة كلش طيبة وسهلة. تعالوا نشوف الطريقة. بالبداية نسوي الصلصة. زيت، راح أضيف فصين ثوم أحمسهم، وأضيف عليهم طماطم مقشرة ومثرومة ناعم وأحمسها، وأضيف عليها معجون وكاتشب، معجون فلفل أحمر وأحمسه. بعدها راح أضيف ملح وفلفل أسود وبابريكا وأحمسه، وأضيف كوب مي وأخليها تثخن للصلصة وتتسبك. هسه بمقلاة على النار راح أضيف زيت زيتون قليل، وأضيف صدر دجاج مقطعته شرايح خفيفة، أحمسها وأضيف عليها ملح وفلفل أسود وبهارات دجاج مشكلة وبابريكا. بعدها راح أضيف راس بصل مثروم ناعم، فصين ثوم، فلفل ألوان وأحمسهم. بعدها راح أضيف فطر fresh وأحمسه، وأضيف عصرة نص ليمونة وقليل من ال barbecue sauce. انتبهوا لا تكثرون لأن بيه نسبة ملح. وهالشكل يصير عندنا الحشوة جاهزة. هسه نجي نلف خبز الصاج التورتيلا. راح أضيف كمية، بالبداية أضيف نص الصلصة بقاع البايركس وألف خبز التورتيلا لحد ما تكمل عندي الكمية. بعدها راح أوزع النصف الثاني من الصلصة على الوجه بالتساوي، وأضيف كمية محترمة من جبن الموزاريلا على الوجه، كثروا جبن. بعدها راح أدخلها فرن حامي، نار من أعلى وأسفل، تاخذ شي ربع ساعة وتتحمر ونطلعها، وبألف عافية. ما أحكي لكم الطعم والريحة كلش طيبة. تشوفوها شلون سايحة وكلها جبن. علينا وعلى عيونكم بألف ألف عافية.